خبيزات معمرين اولا البطبوط هكذا معمر. كنديروا بواحد الحشوه كتجي لذيذة بزاف وساهل دغيا كيتوجد. تبعي معايا la vidéo حتى للتالي. غادي ناخذ الدقيق البيض والدقيق الفينو. دائما الدقيق البيض غيكون اكثر من الفينو، المهم كديري الكمية اللي بغيتي. الخميره واحد المعلقة صغيرة د الخميره، شوية د الملحة، شوية السكر سنيده والزيت العود، وغنعجنوهم بواحد الماء يكون دافي بزاف. غنغطيهم هنايا ونخلي العجينة تخمر ليا. غندوز نقطع الفلافل، عندي هنا الصفراء والحمراء، زيدي حتى الخضراء اللي عندك. وغادي نقطع البصله، غندير البصله في الزيت تشحر حتى تنزل ليا، وغنزيد عليها الفلافل وداك صدر الدجاج اللي قطعته حتى هو غادي نزيدو. ودابا غندوز ندير العطريه. كديري الملحة، شوية ديال الكمون، شوية ديال البزار والكعبة، وديري شوية ديال الحار، وغندير الزيت هنايا. وخلطي هاد المكونات هادو كاملين. وغندير واحد مربع ديال مركز الفلفل الاحمر، اولا تقدري ديري فلفله حمراء. صافي هنا العجينة من بعد ما خمرت ليا غادي نحيد منها الهواء، وغادي نشكل كويورات صغيورين ونخليهم يرتاحوا ليا باش منين نبغي نطلقهم يطلقوا معايا. ولا داك الحشوه خصها تكون باردة، ما يمكنش ديريها على العجينة سخونة. هنا كنطلقهم غير شوية، وغندير القياس اللي انا بغيت ديال الحشوه، وغادي نجمع داك العجينة بواحد الطريقة هكذايا. نبقى نجمع لها غير داك الشنيفات ديال العجينة وانا كنلاقيها، وغادي نحطها باش ترتاح ليا. عاد غادي ندوز باش نقرصهم، حيت دابا الا جمعت العجينة بهذه الطريقة وبغيت نقرصها ما غاديش تقرص لي. دابا غادي ندوز نرش الفينو. من بعد ما ساليت هادو كاملين الكمية اللي عندي كاملة، غادي بعد نبقى ندوز نقرص اول وحده بديت بيها. كتقرصيهم وتحطيهم يخمروا غير واحد شوية، وغادي ديرهم في المقله وتبقاي كطيبيهم من الفوق ومن التحت شوية. كنتي كتقلبي الخبيزه على وجهها وعلى القفه ديالها حتى كيطيبوا، راه كيجيو زوينين. وهذيك التعميره كتجي زوينة بزاف، تقدري داك التعميره ديريها حتى في الملاوي، كيجيو فنين، كتجي لذيذة بزاف. وبصحه والراحة. نتلاقى معكم في la vidéo جديد. تهلاو ليا فراسكم.